اقول متت بس لا ابواك سمعت، لا وين متت بس ما دريت رحلوا، لا وين متت بس كومة بي جفوف، لا وين الكبر والمرض وفراقه وايدي. من بعد غياب طويل رجعنا لكم مع الحاج ابو عادل. اي من جفينه. الله. يا دار شلون حالك من جفينه، يا دار شلون حالك من جفينه، اللي يشوفك يهد دمعه من جفونه، من جفينه. اخبرك كلهن من جفونه، ما توبت انا منهم بجيه. الله كان ما لاحقهم المنظال ما تقول لي.